يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. شيخ نايف، تعرف ايش اللي غرنا؟ ايش اللي غرنا؟ والله اللي غرنا عفو الله وكرم الله وستر الله. الذي غرنا عفوه سبحانه أنه لا يعاجلنا بالعقوبة، ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة. بالله تفكر هذه الآية في آخر آية من سورة فاطر، تمعن فيها. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده خبيرا بصيرا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Don't forget to subscribe us and to enable notifications.